ذكرى مؤلمة محزنة ومأساوية، تلك التي حدثت يوم مباراة أولمبي شلف اتحاد الحراش ضمن فعاليات الموسم الماضي من بطولة يقال عنها محترفة، لكن ملاعبها تحصد أرواحا لا تعد ولا تحصى. الأمثلة عديدة ومتعددة، مناصر لمولودية الجزائر، واثنين لاتحاد العاصمة، واثنين من خيرة أبناء العقيبة، والقائمة طويلة. شبان في سن الزهور يذهبون دون رجعة لتحترق وراءهم قلوب محبيهم وتلتهب معها أكباد أمهاتهم. نهايتهم كانت مأساوية، لكن ماذا بعد النهاية؟ نسيان لعائلات الموتى وفراق ليس له رجعة. المكان مدخل مدينة شلف، والزمان مساء يوم سبت 16 فبراير 2013، والسبب حادث مرور مروع أودى بوفاة ثلاثة من أشد المناصرين حبا للونين الأصفر والأسود: عبد المنعم، فيصل، وزين الدين. أسماء انطفأت شمعتهم ليحل الظلام على بيوت عائلتهم. من يومها عنوان واحد خيم على مدرجات ملعب أول نوفمبر في الحراش، هو الحزن. حزن عزاؤه الوحيد الرضا بقضاء الله وقدره. حبهم للصفراء أدى بهم إلى نهاية مؤلمة، تتغير القصص وتتبدل الأسباب، والنهاية واحدة هي الموت. غسل دوش bien، لبس survêtement تاعو، دار الجال، سقم روحو bien. ايه فيصل، قلت له شحال راك شباب اليوم؟ قلت له شربت الحليب؟ قال لي ايه شربت. قلت له هاني طيبنا ال merlu لا تفطر. قال لي ماذا وين شربت الحليب ومن بعد شوية نجي نفطر. ما عليناش، عقب ليا للدار لابس مسقم شوية، نقول لك الوحدة. جا ليا للدار قال لي يما اعطيني 20 mille. قلت له واش غدير بها فيصل؟ قال لي راني رايح لشلف. قلت له 20 mille تكفيك؟ قال لي لا لا. قلت له بصح مع من راك رايح؟ قال لي راني رايح مع رضوان. هذا خلداوي رضوان، رضوان موالف يمشي معاه، موالف طوموبيل يسافر معاه، راح معاه للجلفه، راح داه يعني كل place. ما كنتش خايفة باللي ما يعرفش يسوق ولا خاطيه ولا normal، وهو يحبه هذا خلداوي رضوان، يحب فيصل يموت عليه، شغل خوه الصغير، ما عندوش خوه الصغير هو خوه الصغير، يحبه يموت عليه، الحاجة اللي يحبها يعطيها له رضوان. ما عليناش، راح لعند اختو من هي، قال لها اعطيني العلام تاع الحرش واعطيني شابو. مدتهم له، هذاك العلام كيمات هما اللي غطاوه به، مدت له. زاد جا لاختو كانت مخطوبه ورايحه باش تروح، جاب لها راجلها المهيبه، جاب لها غير المحرقات اللي fumigènes هذوك في المولود حقها، خباتهم. قالت له كي نروح هذو باش دير لي بهم ال cortège. قال لها يا امينه ان شاء الله تعيشي، عطيهم لي، وكي تعودي رايحة ان شاء الله نروح الرتشار نجيب له اختي بوماطي نحرقها عليك. مدت له زوج fumigènes، سلم عليها منه من وخرج. زاد راح الاخرى من هي تاني، اختو اللي من هي تاني كيف كيف، هو يمشي وهي تخزر فيه، هو يطلع عليها، هي تمشي هو يطلع عليها. قالت لك حتى راح، هو راح وليدي راح للصطاد موالف يروح، مانيش خايفة ولا حاجة. وليت لبلاصتي ريحت كيما كان الحال. دقت 4 نط درت العشاء تاعي، عندي دايما نجيب له الفرماج تاعو نحطو له الماكلة العزيزة نحطها الفيصل. جبت هذيك pâte تاع الفرماج حطيتها هنا قدامي، نحيت زوج حبات. هذاك النهار ما فطرتش، ما قدرتش ناكل، تقولي جيت انت وحسيت باللي راح تصرى لي حاجة. شديت هكا انا درت، وهو جا خو الراجل تاعي الكبير عليه دخل، jamais يجي لينا هو وليدو، jamais يجي غير في المناسبات ولا كاش حاجة. انا كنت قاعدة هنايا، هو دخل هو وليدو وقفوا ليه، داير يديه في الجاكيطه ويخزر فينا، وجههم بدل. انا قلت كاش زقا برا كاش باقر، مشيت قلت له عبد القادر واش كاين؟ قال لي ما كاين والو. قلت له قول لي واش كاين، بصح راك وجهك راه مبدل. قلت له كش ما معاه من ضاربت وجيت تشكي لنا هنايا. طبعت وليدو على الحيط، قلت له فارق قول لي واش كاين؟ قال لي فيصل مات. الله اكبر، شغل حكمني choc في راسي حسيتو تزير تزير تزير. خرجت برا نسوق، سيرت الزوج تاعي تاني طاح لها بنتي هذيك العاتق تاني تسوق وتعيط. ومن بعد مانيش مامنه، ماشي صح، قلت صح ماشي صح باللي وليدي صح مات، ما اكدش. اني نعيط ونسوغ، نعيط ونسوغ، والناس الدنيا مقلبه عليا، بصح مانيش مامنه باللي صح فيصل راح ما يوليليش. نقول لك جواه 8 تاع الليل في التليفون عيطت لوليدي الكبير، قلت له ياسين فيصل صح مات؟ قال لي ايه يما مات صح. قلت له هو بالذات؟ قال لي قلت لك يما فيصل مات. هما ماتوا جواه 5، انا عيطت له جواه 8 تاع الليل، هما 5 وقيل 5:30 تما صرات l'accident. جانا خبر جواه 6، 6:30 هكذاك. هو وليدي مصطفى كان جا من الخدمة من هي وين كانوا يخدموا كيف كيف، هو وياه حاكمين طابله يخدموا عند واحد، كي يجوا العشية يجوا كيف كيف. دخل مصطفى، فيصل على بالي باللي راح للصطاد، دخل مصطفى انا نخزر فيه، هو عطاها منا يجري، خرجت نجري موراه، قلت له مصطفى واش كاين؟ تليفون عيطوا لي. قال لي لا لا صحابي عيطوا لي، مولفين يعيطوا له، ما ديتهاش. هو خرج برا راه يخبط في راسو على الحيط ويسوق. خرج ليه خوه منا الكبير قال له فيصل مات. ولادي طرشوا عادوا يجروا، واش من طوموبيل تديهم؟ راح نسيبو منا، نحالو المفاتح، ركب مصطفى وقلعوا. حنا رانا لا خبر هنا والو، ما سمعناش. دار خلداوي سمعوا، جاو طلوا في الحومه لقاو الدنيا calme، مازال ما سمعناش. الدنيا calme هنا، تشوف واحد ما حب يجي يقول لنا، يجوا يطلوا علينا ويروحوا يلقاو داري ما كان لا عياط لا سوغال لا والو. قلت لك حتى جاني الخبر فيصل مات. النساء اللي يجوا يعزوني يقولوا لي ولادنا كاع راحوا بصح كاع ماتوا. شغل تواسيت، قلت ولاد الناس هم كاع ماتوا وانا راني نعيط، هم كاع قالوا لي ماتوا. ومن بعد جوية 10 11 تاع الليل بان الخبر شكون اللي مات شكون اللي ما ماتش. مات فيصل، مات واسمو عقون، مات بوديسه، ماتوا 3 اللي ماتوا اللي راكبين اللور. الطفل الاخر اللي مورا معاهم مبليسي. فيصل كان راكب قدام الشوفير، من قوة يعزوا ويحبوا ركبوا قدامه. عشينا في اللي عطيتها له جبدها خوه من تحته، قال لي راقد، ما هو مجروح وليدي، ما هو مخسر، ما هو مكسر، عندك شوية جرح هنايا اللي مزلوح على الداخل، اللي ماشي على الداخل. قال لي الماء يسيل له برك من نيفو. هذه هي جابوه لي كي نقول لك راقد راقد، حاجة ما هي ناقصه منه فيصل. نحلو في فمو، فمو مازال سخون، نحلو في عينيه، عينيه مازالو هكذا، كان نحلو فيه ونتنفس في فمو ونسلم عليه، تقولي راقد فيصل راقد، راح هكذاك، ما هو خضر ما هو صفر ما هو مبدل، يعني ال visage تاع وجهه ماشي مبدل والو، راقد بالنوم وليدي. واش نحس الدنيا عن بالي كلها، عن بالي الدار كل راحت، الدار كل راحت. واش اني كي مات وانا ما رحتش كي جابوه، راحوا خاوتو اللي جابوه. انا من بعد ولا 3 ايام هكذا، 4 ايام ولا 3 ايام، رحت 3 ايام، رحنا 3 ايام رحت جبت الكواط الوفاة و carnet وكل ما لازم. الحق عملوا بينا الحق تاع ربي. شوف من ال maire للنايب تاعو لحقنا حتى الوالي. واش اللي لحقنا رئيس فريق تاع شلف، هو اللي ماشي فينا، هو اللي يستقبل بينا الناس. لحقنا حتى للوالي تاعو، والله غير للوالي، وقعدنا ومرحبوا بينا. الحق ما عندو ما وقف لي فيلم نعم والله غير في الليلة هذيك وقف لي فيلم شفتو فيلم ما ربي شفتو، بصح ماشي شفتو ميت، شفتو شغل بصفة تاع طفل صغير هكذا بان لي بعيد عليا نشوف فيه. هو مسكين في الليلة هذيك اللي مات، وربي راه ولادنا راحوا خسارة، مناصرين راحوا خسارة، مساكين يتبعوا فيه، ما بقى لهمش باش يلحقوا للسطاد، شاريين التيكيات ورايحين مساكن. كيف ما لحقوش، même pas ما بقات لهمش بزاف باش يلحقوا للسطاد. كاين هذا مول الطوموبيل اختو مريضه، مريضه قبضها هذاك المرض، الله ان شاء الله ربي شافيها. مول الطوموبيل خلداوي راح ليه، هو يحكي لي، راح ليه قال له يا رضوان توليدي، قال له دينا للشلف، قال له ما عندي شغل ما نديكش انا، ما نروحش هكذا. قال له ان شاء الله تبرا اختك وليدي. قال هلا هذاك الشيء هذاك به المرض تاع اختو يعني دعو، قال له ان شاء الله كنت دينا تبرا اختك ان شاء الله. قال لي على هذه، قال لي رحت، قال لي على هذه رحت، على جال اختي قال لي رحت. فيصل وين تكون الحراش يكون معاها في السطيف، راح واش داروا فيهم صحاب السطيف مسكين ويجري وهارب وهكذاك، والحق نقول لك الوحدة تاع الليل هرب والحق جابوه. وملي كان صغيرة يدوه صحاب الحومه كاع، يدوه صحاب الحراش ويحبوه، وين تكون الحراش يرفدوه فيصل يدوه، يعرفوه باللي يحب الحراش يدوه. عنده ولا ما عندوش. وليدي يحب الحراش، يحب يموت على الحراش، وقال لي نموت على الحراش بفمو، قالها لها لاختو، قالها لها هذاك النهار. مسكين مات. النهار اللي كان رايح قال لها ما تشدينيش الحراش، وكان نموت في الطريق غير نروح للصطاد ونشوفه. ومال في روحي لا لعبوا مع السطيف يروح، لا لعبوا مع شلف يروح، وين كانت الحراش يديبلاسي فيصل ما يعجزش، malgré ما عندوش الدراهم ويدوه صحابو يحبوه، حبابو يحبوه، هنا صحاب بوماطي كاع يحبوه، صحاب بيلام كاع يحبوه، صحاب الحراش كاع يحبوه. فيصل معروف باسم قيقي. كنت تسقسي اي واحد تقول له اسم قيقي معروف، اسمه فيصل معروف ويحبوه. باش يروح تقولي كان يودع فيا ولا وشنو، ويهضر لي غير الهضرة اللي بقات في قلبي تحرق، بقات في فيصل. أنا جاي من الخدمة كالعادة على 5، طالع الحومة، ما حبوش يحكوا لي ولاد حومة، خلاوني هكذاك حتى نشوف في خويا هذا يزقيلي داخل الطاكسيفون، يزقيلي أرواح واش كاين غير الخير، قال لي زين وداروا accident في شلف. قلت له غير الخير واش به؟ قال لي داروا accident وقل دار البلاط. رحت لولاد حومة، الله الحمد لله يا ربي في حومتنا لهنا، هما كانوا كامل على بالهم بلي راهو ميت، وحنا لا خبر، ما حبوش يحكوا لي، ما حبوش، قالوا لي داير البلاط برك. رحنا ديت livret de famille les papiers تاوعي وتكلنا على ربي. في نص طريق بقيت نكونتاكتي في خويا هذا، نقول له ما تقولش غير ليما، ما تحكيش غير ليما، ما تحكي لحتى واحد، دوك نجيبو ونجي. وهما الحومه قلت لك كاع على بالهم بلي ميت. في نص طريق نتيليفوني لخويا à chaque fois، ياك ما سمعتش يما، يقول لي لا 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 لا، يرب نوصل لشلف حتى قال لي خويا ما سمعتش. قلت له وشنو؟ قال لي زينو مات. الله يرحمه يا خويا. La première fois تاعو مسكين اللي ديبلاصا لشلف، la première fois jamais خلينا، جا خارج ما نعرف بابا كاع كيفاش خلاه يروح، شغل هو جاتو مهدوفه، شاف الحومه كامل رايحين، يا بابا يا بابا راني رايح، هو تلفت له حتى نخلاه راح باش شغل تكاكا واش دار. jamais ديبلاصا، جا la première fois تاعو مسكين ديبلاصا، الله يرحمه. انا وليدي هذا عنده حوالي 12 سنة، هو يديبلاسي مع الفريق ملي كانوا في ال national، هو يديبلاسي معاهم وما يقول لي jamais، قال لي سمعت jamais يقول لي انا كي كانت يما حيه كان يتفاهم مع يما، و jamais قال لي اعطيني دورو ولا شغل راجل ينافيكي من ويدبر الدراهم ويروح. راح معاهم للدرعه، العنابه، التلمسان، البجايه، الارزيو كي كانوا في ال national deux، وعنده صحابو partout. في هذاك النهار اللي كان رايح يما توفات قبله، عندها عامين من اللي توفات قبله، دوكا مارس هذا عندها 3 سنين. سمعت ما لا في هذاك النهار انا ما كنتش في الدار، قالوا لي الناس نتاع الحومه في هذاك النهار كانوا يخدموا في الجامع في الدار، وليد الناس اللي يصلوا في ذاك الجامع كاع شغل طوعوا تما خدموا حتى للوحدة، ومن بعد كي لحقت الوحدة شغل كملوا، بغات لهم غير شي bricole هذا. قال لهم يا جماعة انا عنده بزاف ما راحش للحراشه ملي توفات يما. ومن بعد قال لهم يا جماعة انا اليوم نفحت لي ضربت في راسي الحراش نروح نشوفها. طلع للدار اختو تحكي لي، قالت لي دوش بدل حوايجو وفطر، وهذا السيد هذا جارهم هنايا قال لك من الصباح هو يدور ثما في الحومه في بيلان هذه، من الصباح هو يدور ويقول لهم باش اليوم ندي غير ولاد الفاميليا. انا كنت ماشي في الدار، ومن بعد جا التليفون عندي واحد صحابي صحاب الكيران هذوك مرة نخدم معاهم، قالوا لي شغل الحال من خبر وليدك واش بيه، خاطرش في هذاك النهار راحوا للشلف بزاف الطوموبيلات كانت مكلاسيه deuxième وديبلاساو معاهم. عيطوا لي هذوك قالوا لي واش بيه وليدك؟ قلت لهم ما بيه والو، هاو في الدار. شغل هما لحقوا من الخبر، هما ماتوا sur place، ماتوا sur place اللي لحقوا ثما شافوهم، قالوا لي بلي ماتوا غطاوهم بالدرابوات نتاع الحراش. ومن بعد عيطت لي بنتي، الو بابا، قالت لي عبد المنعم دار accident، هما مات وما حبوش ياتاكوها direct، شغل باش ما يجرحوهاش direct. هيا عيطت لي قالت لي ارواح ولا نحكم طوموبيل ونروح. شغل راحت يماها، شغل ولات هي شغل في الدار. جيت ما رفدنا لا quoi لا livret famille لا والو، من الخلعة هكذاك. ديت خوها الصغير هذا عبد النور وهي، وقبضنا الطريق. اجبد اجبد اجبد، لحقنا العين دفله، جاها الو، جاها خبر، وشفت طفله قالوا لها بلي مات. بداو يبكوا كذا، غرقوني زيرت انا للطرف حتى نبكاو، بردو بكاو بكاو بكاو، قلبوها. ومن بعد شوية قلت لهم شربوا الماء غسلوا، وقبضنا الطريق. لحقنا ثم لقيناهم les supporters كاع ثم، ناس الشلف ثم وقفوا معنا. لقيناهم زدت فين واحد قدام واحد. ومن بعد هضروا معنا مسؤولين ثم، قالوا لنا خلوا الغدوه ودوهم. احنا قلنا لهم لا لا، قلنا لهم اليوم ندو. تليفوناو الوالي كان يخدم هنا في الحراج، directeur délégué directeur هنايا. كي شافهم من الحراج قام بينا، قالوا هما لازم اليوم. لا غير جابوهم ساكن ب les survêtements هذوك المسؤولين les gendarmes هذوك، جري منا جري منا، خدموا لنا الكوارت على 3 نتاع الصباح. مشينا من ثم جبناهم وجينا مع الطريق، لحقنا لهنايا لقيناهم يستناو فينا، كل واحد دا وليدو، وهذا مكتوب ربي. واش حاب نقول لك، هذه هي الحكاية. بعد الموت وعود كثيرة وكلام كبير من إدارة اتحاد الحراش، لكن لا شيء ملموس ولا حتى التفاتة صغيرة من المسؤولين على هذا الفريق والمدينة التي ينتمي إليها الشبان. لكن السؤال الذي يطرح نفسه، هل قدم مسؤولا واحدا ربع ما قدمه هؤلاء الشبان؟ نقول لك أنا العايب حقرهم، العايب حقرهم، يعني هم ماتوا كما نقولوا تاع الياسما كل حال، كاع ولادنا تاع سياربي ماتوا، يعني راكم سمعتوا بهم، وساوهم قيم بهم رئيس تاعهم، كرموهم. يعني انا ملي من 3 ايام وفاء وعاهد، عاهد هذه قال لها هنايا عمره، قال لها العمرة عليا ان شاء الله جيبيها الطفل، على الطفل وكذا وما كانوا. والله غير خدمت ال passeport وجدت كواغطي وعمرت الفاليزه وسنيتو. دوك يعيط دوك يعيط دوك يعيط، ما بقاليش بزاف، دخل رمضان، نقول لك دخل رمضان خلاص. ومن بعد عيط له وليدي، ما حبش يرفد عليه، ما حبش يرفد. ومن بعد رفد، قال له واش العايب يما راهي تسنى فيك في العمرة تاعها. قال له واش راني داير عليها livret. ما هكذا هذا هضره تهدرها، ولادنا ماتوا على جالك يجروا موراك، ومع الاخر عمرها ما تسوى والو، عمرها ماشي حتى من 20 مليون ولا 30 مليون، ماشي خسارة في هذو les jeunes اللي راحوا. ها؟ واش راك خسرت غير 20 مليون 30 مليون، ويزيد بزيادة. ما قلتلكش انا، قلتها وحدك، قلت لي ان شاء الله العمرة تاع فيصل وتاعك عليا انا، وخدمي كواغطك ونهار اللي توجديهم عيطي لي. portable منين عيطوا؟ portable طافي طافي طافي، ولا داير له كاش كود ولا حاجة. منين حكموا وليدي قالوا يما وجدت كواغطها وجدت الفاليزه تاعها، رجع له الصرف. هذه هي، هادو ولادنا اللي ماتوا، ولادنا على جالك وما يجروا موراك. مع الاخر تهدر هضره عيانه، ماشي même pas تاع رجال. لو كان دومونديت l'appel، لو كان كرمني هو الاول، انا ما قلتلوش بصح، حبيت نقول له، قلت انا وانت اللي راك حكم الحراش، ولادنا ماتوا على جالك، انت اللي تولى الامر تاعنا، انت اللي تكفل بينا، انت اللي دير لهادو الدراري اللي ماتوا والديهم تكرمهم. تا même pas العيد، عيد يا عيد المسلمين ما جيتش لهادو الامهات ولا الابوات وقلت اليوم نروح نشوف، ما كاش والو والو، ماتوا مساكن هكذاك. ما هم ب l'assurance، يعني جات l'assurance مليحة اليوم ووضعوا لهم يعني الامر تاعهم والدم تاعهم ما راحش باطل. 12 مليون، 12 مليون على الواحد، 12 مليون هو، 12 مليون انا، و9 ملايين تاع الدفن. هذه هي اللي صحت لنا في الشرع لاولادنا. وما جا الشرع، نقول لك ما جا الشرع ما نروحش ليها كاع. كان ما عيطولناش هما والله ما نروحها. عبالك الصيف كامل حتى الشتاء وحنا نروحوا à chaque fois، وحنا نروحوا شارع وعاود renvoyer شارع، عند عاود بدل الشرع، عاود منا عاود منا، خسرناهم كاع في الطريق. روسات كريا ب 800 ب 700، خسرناهم كاع في الطريق. ويلحقنا الليل ما كاش وين نباتوا في شلف، ما كاش، ما نعرفوش الناس تاع شلف كاع، ما نعرفوا حتى واحد تما. مزيانين ندخلوا في الليل هنايا. ما تفقد كان جيت تفقد. تفكر هاد الدراري اللي ماتوا على جالك وما يصفقوا عليك وهما يجروا عليك وما يجروا معاك، لو كان ماشي ولادنا ما راكش هكذا. والله غايب في الجبانه وجه هذا جيل لا بالي كثر خيره، يا اخي نهضروا عليه هو غايب، الخير اللي جابوه ما يدري به غير ربي، كثر خيره يا جلال ساده غايب في قبره. نوصل ال message ل monsieur président محمد العايب، كاين حاجة كيما وقفت معانا صح يعطيك الصحة، وقفت معانا وقفه تاع الرجال، كاين حاجة راك مقصر فيها يما تفيصل، هذا ما كان يما تفيصل وعدتها بعمرها مسكينه وما زالت تحرك في قلبها. انا متمني لك توفي بالعهد هذا تاع العمر هذا، راهو دين في رقبتك، لازم دوك دوك دوكا، لازم دوك لا راك تشوف فينا دوك سي كيفاش تديها في اقرب وقت، خاطش وعدتها بعمرها وتحرك في قلبها مسكينه، وعمرها هذيك حابة تجيبها لوليدها ربي يرحمه، ماتوا ياك على جال l'équipe هذه. دير لك مفاجاة وبعد ولا يطفي التليفون في وجهي، سمعت دار لنا غير مع الاول هكذاك، ومن بعد دار علينا رقد الحالة، ومن بعد ولا يخدم في رايو، سمعت نساونا كاع غير في هذيك قدام الناس كانت حاله جديدة، ومن بعد رقد الحالة. انا ماشي موافق في هذه، نقول لك الصح، وعدنا بحاجة يكمل الراجل على كلمته هي الصح، ما راناش دراري هنايا باش يتمسخر بينا، هذا جرح ومجروح، هنا رانا مجروحين يحس به غير الاب والام، سمعت الجرح هذا. الطفل هذا ملي ماتت يماه هو يقول لهم راه حاجة في قلبي، حاجة في قلبي. اليوم راحوا يحوسوا في الشلف، ما راحوش يحوسوا، راح يسيبورتوا الحراج. عائلة الموتى تلقت الدعم والتضامن من الأسرة الرياضية الجزائرية، فصرخ الجميع صرخة واحدة: رحمهم الله. les joueurs نقول لك يا كل حال les joueurs ما عندنا ما نهضروا فيهم، يكثر خيرهم والله. غير لما 3 ملايين دوخه وقالها لي بيد يعني بفمه، قال لي يا عمي، قال لي هذا انا اللي يمنح انا les joueurs 100 و100 100 100، هذه صداقه. هذا ال joueur تاع حارس خير منك، تاريس فريق الله عليهم 3 ملايين. قال لمتم مع les joueurs تاعو، قال لهم ديرهم صداقه للطفل، وجاو كل حال كثر خيرهم. ونشكر ثاني فريق سطيف قاموا وكرمونا باللي الشيء اللي كرمونا به. ثاني تاع وين المولوديه ثاني والله جاو les joueurs، الله جاو للدار كما راكم قاعدين 3 les joueurs قعدوا هنا. صبنا كاع l'Algérie كاع وقفت معانا، ناس partout جاونا مساكن، الجزائر كاع وقفوا معانا كامل كامل، جاو ولاد حومه مساكن لهنا في شلف كامل، الوقفة تاع الشلفاوه هذوك تانيك مساكن، ربي يعطيهم الصحة كامل، من ال maire ورواح الدولة تاعهم، من ال maire كامل كامل وقفوا معنا الحمد لله. ما خلاونا déjà نديرو والو، حنا في الحومه لهنا ما خلاونا نديرو والو، ولاد حومه وما كلش، وما حنا بقينا واقفين برك. جاو كامل، جاو من باب الواد partout، من البيلكور partout، من بليده جاو، جات كاع كامل الناس جاو، وهران عنابه جاو، من سطيف جاو كامل الحمد لله يا ربي، جاو الحمد لله يا ربي. جاو الحمد لله وقفوا معانا، وجاو كامل وقفوا معانا، مشلف وهما معانا يعطيهم الصحة على كل حال. من الضربة هذيك وهما معانا، من السبيطار وهما معانا. السطيف هنا فرصينا عليهم، جابونا الدراهم وجاو لينا، علاش فرصينا عليهم؟ يا اخي وحدهم الناس راهم بالتليفون منو عيطوا كذا، عيطوا لنا يعطيكم الصبر يعطيكم كذا. غايتنا واحدة ومفهومها واحد وواضح، حب الألوان شيء مقدس لا يتحكم فيه إلا القلب، لكن الأرواح غالية ودمعة الأم أغلى. لا يستحق أي فريق جزائري وحتى أوروبي وعالمي أن تسقط من أجله، فالحيرة والحذر واجبة من كل مناصر محب لفريقه، وعلى المسؤولين تقييم روح أي مواطن جزائري قبل أن يكون مناصرا. فرحمة الله على عبد المنعم، فيصل وزين الدين، وجعل قبرهم روضة من رياض الجنة، وألهم عائلتهم الصبر والسلوان. هادو شافوا، هادو راهم ربي دارهم عبرة، وجميع واحد يحب صح. كاين بزاف ناس مساكن يشقوا على l'équipe تاعهم، même يجي déplacer الله غالب، كان اللي ما تنحيهالوش من راسو يحب l'équipe تاعو، يروح بلا عقال، ما يدير ni مشاكل ni والو، او راح يشوف l'équipe. خاطر والدينا بكري راهم حكاولنا كانوا يريحوا مع les supporters بيناتهم. انا عندي بابا يحكي لي قال لي كنا نريحوا مع مولوديا، ودوكا يحير كيفاش تكون حساسية مع مولوديا ولا مع n'importe équipe. يحكي قال لي احنا كنا نريحوا بكري وهكذا مع بعضنا. هذه نتمناو احنا ان شاء الله تعاود تولي، هذا واش نتمناو. خاطر هذا الموت ولا اي حاجة ما نتمناو ان شاء الله تكون حاجة عيانه. هذا ما كان، ان شاء الله تعاود تولي الحوايج تاع بكري، نقعدوا مع les supporters كيما كنا، الحمد لله يا ربي. خاطر انا خاوه، حنايا الحاجة الاولى رانا خاوه. الا دوك على جال البالون نوضوا نضربوا مع خاوتنا تاع مولوديه ولا تاع CRB ولا تاع، والله غير بزاف توجع بزاف، والله غير توجع بزاف. هي على كل حال ظاهره غالية يترابطوا، بصح حنا نتمناو، حنا عرب مسلمين، حنايا ما نتمناوش توقع لنا كاع هادي ان شاء الله. انا واش نقدم للمناصرين؟ المناصرين لا غالب عليهم، المناصرين لا غالب عليهم، يحبوا الفرق، يحبوا الرياضة، الزنقة ما فيها والو. سمعت تلحق السمانه يستنى مسكين هذيك المقابلة باش يروح شوية يdégager شوية، يخفف على روحه. سمعت يخففوا على رواحهم. هذا ما كان les supporters عاقلين. انا المناصرين واش نقول لهم؟ نقول لهم يا جماعة خذوا عبره من هذول، خذوا عبره من هذول الشباب اللي ماتوا، راهم ماشي غير ولادنا، نهضر على تاع l'USMA تاع ال CRB. كيما موت ولادنا يرحم باباك، العايب ما دار لهم والو، مساكن من نهار اللي دفنوهم ما حوش على العائلات تاعهم ولا كرمهم ولا دار لهم يعني الشيء اللي بالك يقدر تطفلهم شوية ذا الجمرة اللي راهي في الكبده تاعهم، والو دفنوهم راحوا ما حوش عليهم ابدا. الناس اللي مات ولادهم في الرياضة في هذه السنة نعزوهم كاع ويعطيهم الصبر ويعطينا الصبر معاهم. حاجة مليحة كي جيتونا هكذا باش جميع واحد ان شاء الله يشوف فينا حاجة الاولى يدعي لهم، كي خاوتنا هادو تاع الحراش، كي تاع ال CRB، كي تاع مولوديا، كي تاع l'USMA، هادو ربي يرحمهم وحام يشوفوا شافوا كلش على جال les équipes تاعهم واش صرا لهم، هادي كامل على جال l'équipe تاعهم واش صرا لهم. ونتمناو لهم جميع واحد هو يشوف فيهم يدعي لهم، كي خاوتنا كي كامل هادو اللي ماتوا ربي يرحمهم ان شاء الله. هذا واش نقدر. نشكر قناة أجواء هذه، نشكرها اليوم راهي تفكرت ولادنا، واليوم راهم يعني جاو تفكرونا وتفكروا ولادنا وجاو لينا للدار، ويعني وعرفوا قيمة ولادنا واش راهي تسوى. نشكركم انتم الصحافة، نشكر فريق الحراش، انا ما نواسيش الحراش، انا نواسي على المسيرين، انا ماشي على، نشكر فريق الحراش وبارك الله فيكم انتم الحصة هذه. نشكروا la chaîne تاع الاجواء هذه اللي تفكرتهم ويعطيهم الصحة وربي يوفقهم في الخدمة تاعهم ان شاء الله يا ربي. فريق الحراش خاطر يتخدم partout هذا. نشكروا هذه القناة خويا، ان شاء الله تدوم وان شاء الله تزيد تكبر ونزيدوا نشوفوا حوايج واحدة اخرى. الحصة هذه كانت إذن هذه هي قصة وفاة مناصري فريق اتحاد الحراش عبد المنعم، فيصل وزين الدين الذين دفعوا ثمن حبهم لألوان الفريق المحبوب لديهم فريق اتحاد الحراش. جمهورنا الرياضي مشاهدي الكرام، نلتقي في فرص أخرى بحول الله.